ازيكم عاملين ايه؟ انا النهارده حابه بقى ابدا معاكم الفيديو كده بحماس. مبسوطه جدا جدا بالفيديو النهارده، ان شاء الله يعني يكمل على خير. هكمل معاكم بقى الهدايا اللي جات لي في عيد ميلادي. بصوا، هي واحده صاحبتي، مش صاحبتي، هي اختي، جابت لي بصوا الحلقه التحفه ده. بصوا اهو، مش عارفه هو مش باين قوي تفاصيله، هو تحفه. هحاول اظبط لكم الفوكس بتاع الكاميرا. بصوا قد ايه هو حلو ازاي، حلو جدا. ده كده شكله اهو. ده حلقة فضة تحفة جدا جدا. آه جابت لي ده، جابت لي كمان القمر ده. بصوا، يعني صراحة كنت مبسوطة جدا ان هي اصلا جايبه لي الحاجة دي من بدري جدا، وانا اتأخرت في تصويرها. وكمان كانت جايبه لي شوكولاتات وحاجات تحفة قوي. بصوا، جابت لي الترنج ده، قمر قمر قمر، مبسوطة بيه جدا جدا جدا. وقماشته بقى خطيرة خطيرة، بمعنى خطيرة، عارفة اللي هو يعني مش عارفة اقولي على جمال الترنج ده. بس هو تفاصيله حلوة قوي. بصوا بقى نفتحه ونشوفه مع بعض. بصوا، هو باين في الكاميرا ان ده لون كحلي، بس هو مش كحلي، هو لونه بترولي. لونه بترولي حلو قوي قوي. انا صراحة ما عنديش الدرجة دي في الترنجات، بس عجبني موت، عجبني جدا. هو بسوستة كده، وهنا ده كنار كده من تحت، هو بسوستة. وبصوا التفاصيل بتاعته جميلة جدا اهو. بصوا هو زي اللي في الصورة بالظبط اهي. حلوة قوي قوي قوي. نهاية الصراحة عاملة لي مفاجأة حلوة قوي، جابتهولي انا ما كنتش مصدقة الصراحة. بص برضو البنطلون بتاعه، يعني تقفيله وستايله تحفة، وخامته جميلة، ومش عارفة اقول ايه الصراحة. اهو هو فيه خط كده بني من الجنب، وهو لونه كله بترولي، وفي هنا اسورة من تحت كده اهو. دي كده كانت هدية صاحبتي. عايزة اقولها شكرا جدا، مبسوطة قوي قوي بالحاجات صراحة اللي هي جابتها لي. اذا كان بالحلقة او بالترنج، وعامة مبسوطة جدا جدا بوجودها في حياتي، فربنا يخليكي ليا. ف دي كده كانت حاجاتها. ومامتي بقى جابت لي العباية دي. صراحة هي طالعة بقالها كتير انا عارفة، بس كان نفسي فيها جدا. وصراحة يعني حظي دايما ما كانش محالفني اني انا يعني اجيبها. بصوا هي آه يعني باستك كده من على الوسط، حلوة قوي. بصوا اهي، انا مش عارفه والله اوضحها لكم في التصوير، بس انا لقيت ليها صوره معايا. هنزلها لكم. هي الكم منها فيها كده، وكمها واسع. حلوه قوي قوي قوي، عجبتني جدا. انا كان نفسي جدا فيها، وانا اصلا بحب الحاجات اللي هي بويست، بحبها قوي. ف هي ماما يعني عارفه ذوقي، فعجبتني صراحه، عجبتني قوي قوي. ربنا يخليكي ليا يا ماما، متحرمش منك ابدا. هي كانت تقريبا عارفه انا نفسي فيها اوي. انا صراحه انا اول ما شفتها قلت لها ايه ده، انا كان نفسي فيها جدا. مش عارفه، انا ما كنتش خالص عارفه اجيبها ليه، بس هي بقى حست بيا وجابتها لي. ربنا يخليكي ليا يا ماما. بس كده، ده كانت الحاجات اللي انا عايزه اوريها لكم. وكمان في جيفت جاي من مش جيفت، هي هديه اختي جايه من امازون. هوريها لكم دلوقتي. هي دفعت المصاريف بتاعه الاوردر، وبعتته عندي على البيت. فحلوه قوي برضه، هوريها لكم دلوقتي، تعالوا نشوف مع بعض. هو كده جايلي في كيس كده من بره. من الناحيه التانية هنا دي المعلومات يعني وكده، الاسم والعنوان والدنيا دي كلها. هفتحه كده فهو جايلي كده بالشكل ده، زي ما انتوا شايفين.
هو اصلا ستاند كده، هو كده. محبتش اجيب اللي هو بالرجول عشان خاطر ما ياخدش مكان كبير وانا بصور. في بيبقى رجول من اول فوق هنا، انا حبيت الرجول بتاعته تكون من تحت، فهو اصلا ده شكله بصوا كده، هو شكله كده. وطلبت معاه الرجول دي، هنشوف دلوقتي كل حاجه مع بعض، وهوريكم كمان وهو مفرود وكل حاجه. هنشوف. بصوا دي اول حاجه كده جايه معايا، اللي هي الماسك بتاع الموبايل. وده كده شكله اهو. بصوا دي بتتحرك كده زي ما انتوا شايفين، اللي هنا بقرة. احنا هنشوف كل بتاع ايه. وبصوا جاي معاها دي تقريبا بتركب هنا، وبعدين دي بتركب هنا كده. هنشوف كل ده مع بعض. وهنا بصوا وليها بقى مقاسات، بيطول ويظهر. وده الريموت بتاعه. هو ريموت بلوتوث كده، وهنا في فتحة شاحن بيتشحن اهي. تعالوا بقى نشوف العلبة التانية فيها ايه. العلبة دي اهو، ده ستاند تاني كده، عشان انا مثلا لو حابة ان انا اصور على حاجة واطية او حاجة، ممكن هنا يعني اجي اوبا كسر. بصوا الكسر اصلا لقيت ان خامته ضعيفة جدا. الحتة دي بلاستيك، بصوا اهي. ضايقت جدا، مكنتش اعرف ان هو كده. انا كنت عايزة ان انا اطلع دي شوية علشان خاطر اركبها هنا. المفروض دي كده يتركب فيها الحامل ده، دي بتتربط كده علشان يقف واعرف ان انا اصور بيه. بس للاسف طلعت خامتها وحشة جدا اهي كده تقريبا باينه لكم. انا مش عارفه اصلا ازاي خامتها بالمنظر ده، يعني مش عارفه اهي. المفروض دي اصلا تكون طالعه خالص، ميكونش فيها دي علشان اعرف اركب فيها دي. معرفش ازاي كده، اتضايقت جدا. بس كده دي كان هدية اختي، ربنا يخليكي ليا يا قلبي وما تحرمش منك ابدا. هي صراحة شافت الحاجة اللي كانت معذباني في التصوير هو قلة الترايبود، فهي جابتهولي عشان تريحني. ربنا يخليكي ليا يا حبيبتي وما تحرمش منك ابدا. ده كان كده الهدية. هو صراحة بيتفتح كذا مستوى وهو مريحني جدا جدا. فبس كده خلاص، ده كده كان شكله. دلوقتي بقى هنخش على المطبخ بقى ونشوف بقى هنكمل الفيديو بتاعنا ازاي. يلا بينا نخش المطبخ مع بعض ونشوف هنعمل ايه. دخلت بقى كده على المطبخ، انا قلت اول حاجه ابدا بيها هي الاكل. صراحه المطبخ كان نظيف، ما كانش فيه اي حاجه. فكنت بقى هعمل، يعني قلت اعمل الاكل بقى كده على السريع عشان انجز حالي وما بقاش اتاخر يعني وكده. فدلوقتي هعمل اكل ايه. هعمل مكرونه نجرسكو بالفراخ، وهعمل فراخ عادي مسلوقه ومحمره، وهعمل لسان عصفور وكده. ف اول حاجه بدات بيها هي الفراخ. انا كنت نقعها في ميه بملح، بعد كده بقى قلت اغسلها. كان في زلال كتير جدا تحت الجلد اللي هو الميه دي، فكان لازم اشيله كويس جدا جدا عشان خاطر ما يعملش زفاره. فصراحه انتقمت من الفراخ، غسلتها كويس جدا غسله محترمه. وبعد كده هجيب بقى ملح وادعكوا برضو بيها تاني. انتوا ممكن تنقعوها في محلول، المحلول بتاعها اللي هو سكر وخل وملح وحبة دقيق وممكن طحينة. الحاجات دي بتشيل خالص زفارة الفراخ. بعد كده ما غسلتها كويس جدا، غسلت الطبق اللي انا كنت بغسل فيه. بعد كده جبت اهو ملح في ايدي ودعكتها كويس جدا جدا بالملح.
وهعصر عليها ليمون واحطها في ميه تاني واغسلها تاني لحد ما احس خالص ان هي بقت نطفت وما فيهاش اي حاجه. جبت هنا ميه، يعني حطيت ميه تغلي على النار وهسقط فيها الفراخ، وهستنى اشوف لو هتطلع ريم اشيله. بعد كده هنزل بالتوابل بتاعتي. جيت هنا على الحوض تاني، كنت جايبه بانيه عشان خاطر اعمل بيه المكرونه. آه البانيه كنت جايبه نص كيلو. البانيه بتجيبوه على حسب كميه المكرونه اللي انت تعمليها. انا كنت جايبه نص كيلو عشان هعمل صينيه واحده. ف يعني كانت هي دي على قد الصينيه. المهم كده جبته وغسلته برضو كويس جدا، غسلتها قطعه قطعه. بفضل اغسل لحد ما اشم ريحه الفراخ ما الاقيش فيها خالص اي ريحه، وعماله بقى اغسل في الطبق واغسل في الحوض واغسل في الفراخ لحد ما صراحه يعني حسيت ان بحب يعني يكون الاكل حاسه نظيف، مش اللي هو بعمل اكل وخلاص. فهغسل بقى الحوض غسله كويسه جدا عشان خاطر كنت بنضف فيه الفراخ وكده، واغسل كمان السكينه اللي كنت بقطع بيها الفراخ. الفراخ كان اي زيادة دهون فيها كنت بشيلها. قولوا لي اعمل ايه في المطبخ، عايزه اجدد فيه حاجات كتير. قولوا لي افكار في التعليقات اعمل ايه، لاني ببقى نفسي ان انا اعمل تجديدات كتيره جدا بس مش بكون عارفه يعني اعمل ايه وكده. فانتوا يعني اقترحوا عليا وانا ان شاء الله احاول ان انا انفذ الحاجات اللي بتقولوا لي عليها. دلوقتي كده خلاص. غسلت الحوض كويس جدا مطرح الفراخ اللي كنت بنضفها. وبعد كده بقى هروح اشوف الفراخ اللي انا كنت حطاها على النار. هحط بقى طماطمايه وبصلايه وفلفل، وهحط بقى التوابل بتاعتي ومرقه الدجاج والفلفل الاسمر. وهسيبها بقى تستوي مع نفسها، واحط الملح واظبطها. وبعد كده بقى هغطي عليها واسيبها تستوي براحتها، واحط هنا كمان ورق لورا وحبهان. جيت هنا بعد بقى ما غسلت البانيه كويس جدا ولقيت ان هو مفهوش اي زفاره خالص. اقطعه بقى قطع صغيره كده، وهقطع كل الكميه كلها. طبعا زي ما قلت لكم البانيه او البانيه او الفراخ او اللحمه على حسب اللي انتوا هتستحشوها ايه، بتجيبوها على حسب كميه المكرونه اللي انتوا هتعملوها. تمام، انا قطعته كده قطع صغيره على قد المكرونه، يعني ان برضو المكرونه مش كبيره، انا هعملها بالمكرونه القلم مش المكرونه الشرايط. ف مرضتش ان انا يعني اكبر قطعه الفراخ عشان خاطر ان المكرونه طبعا ايه صغيره. المهم عايزين يبقى طول ما احنا واقفين في المطبخ الاستغفار يكون على لساننا. استغفار ده حاجه حلوه جدا جدا. آه انا صراحه كان بقالي فتره كبيره جدا بتكاسل عن كل حاجه، مش عارفه ليه عايزه افضل قاعده كده لوحدي ما اعملش اي حاجه خالص. فقلت لا بقى لازم ان انا اقوم اشجع نفسي كده واصور لكم فيديوهات. بقالي بتاع اكتر من 10 ايام ما صورتلكوش يعني. فقلت مش هينفع اتاخر عنكم اكتر من كده. فقمت بقى وقلت بقى اشوف اللي ورايا، حتى برضو شغل البيت والله كنت برضو مش عارفه مكسله عنه كده. فقلت لا بقى ما ينفعش ان انا اتاخر اكتر من كده. قمت بقى وقلت اتشجع شويه، قمت بقى اعمل الاكل واخلص اللي ورايا واروق شقتي واظبط دنيتي. صراحه انا لما بلاقي الدنيا حواليا نظيفه بتكون على طول نفسيتي مرتاحه. فعشان كده قمت بقى انا قلت اتشجع بيكم يعني واصور لكم كمان. دلوقتي بقى انا كده قطعت بصلتين علشان انزل على الفراخ بيهم. هنا حطيت سمنه وسبتها لما تسخن طاسه كويس جدا، وهنزل بالفراخ تاخد صدمه. الفراخ لما تنزليها ما تقلبهاش خالص ولا تيجي جنبها عشان خاطر ما تنزلش ميتها. ولما تنزل ميتها لو نزلت يعني تسيبيها لحد ما تشربها، يا اما تصفيها زي ما انت عايزه. هنا كده قطعت كميه البصل اللي انا عايزاها وهسيبها كده في طبق. بعد كده بقى هقطع بقى الفلفل، كميه الفلفل بقى اللي انتوا حابينها. انا قطعتها صغيره عشان خاطر برضو على حسب، عشان انا برضو مقطعه الفراخ يعني والبصل صغيرين، فقطعت كمان فلفل صغير. انتوا بقى اولادكم لو مش بيحبوا ان هم ياكلوا الفلفل كده صحيح، ممكن بقى تدخلوه في اكلات زي كده علشان خاطر الاولاد تستفاد من القيمه الغذائيه بتاعه الفلفل، لان هو قيمته عاليه جدا ومفيد جدا جدا للاولاد. قطعت كده الفلفل الصغير زي ما انتوا شايفين. وبعد كده هروح بقى للفراخ، طبعا سايباها لحد ما تشرب ميتها خالص. وبعد كده بقى هنزل بالبهارات بتاعتي. هنزل بايه، هنزل بحبه من البهارات المشكله، وكمان فلفل اسود ومرقه دجاج وملح
وكمان ورقتين من اللورا. انا كنت عايزه اضيف حبهان صحيح، بس لا ضفت حبهان بودره علشان خاطر حبهان الصحيح ساعات بنسى اشيله فبيجي تحت السنين بيبقى طعمه وحش جدا. انا من الناس اصلا اللي مش برجحه خالص. هسيبها برضه تقعد تدي شويه مع بعض، وبعد كده هنزل بقى بالبصل بتاعي والفلفل، وهو اقلبه تقليبتين وخلاص كده هتكون استوت. بعد كده بقى هسلق المكرونه، حطيت هنا ميه تغلي فيها ملح، وهنزل بقى بالمكرونه هسلقها 3/4 سوا علشان طبعا تكمل سواها في الفرن. فسبتها كده تستوي مع نفسها، وبعد كده هصفيها من الميه بتاعتها. هي كده خلاص كانت استوت. هصفيها بقى هنا وهديها شطفه بسيطه خالص عشان توقف سواها. درجه الحراره بتاعتها تهدى شويه، وبعد كده هسيبها بقى تتصفى خالص من الميه، وهاخدها بقى نشوف هنعمل ايه فيها كمان. اهو بصوا هديها شطفه بسيطه خالص خالص، يعني توقف سواها من الحراره بتاعتها. وهروح بقى نشوف هنعمل ايه في البشاميل. البشاميل هنا حطيت 3 معالق كبار من السمنه و3 معالق كبار من الدقيق. كميه الدقيق لازم تبقى قد كميه السمنه. آه فبنزل بيهم كده في حله، وبفضل اقلب فيهم لحد ما لون الدقيق يصفر شويه، مش يصفر اللي هو احس ان الدقيق استوى وريحته طلعت. بنزل بكميه اللبن بتاعتي. اهو كده بصوا حسيته كده ان هو استوى خلاص. هنزل بقى باللبن بتاعي. هنزل بقى باللبن مره واحده، وهفضل اقلب لحد ما الدقيق يتجانس مع اللبن، او الاتنين ياخدوا من بعض، يعني ما يبقاش مكتل. بصوا زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده هنزل بمرقه الدجاج والبهارات بتاعتي، وهنزل كمان بحبه من الجبنه الرومي او اي جبنه عندكم زي ما انتم حابين. وخلاص كده لما يتقل يحس انه استوى خلاص برفعه من على النار. حطيت هنا بقى المكرونه في الطبق دوت، وهنزل عليه بحبه من البشاميل، بس مش هحط كتير عشان خاطر ما يبقاش معجن. هحط كده بتاع 3 4 كبشات. وبعد كده بقى هجيب هنا صينيه وهحط في ارضيتها حبه من البشاميل. بصوا هو اللي كان في الارضيه دي مش كلاكيع، البشاميل مش مكلكع خالص، كان تحفه جدا. بس هو كان الجبنه الرومي هي اللي كانت باينه كده. هنزل بقى بنص كميه المكرونه بتاعتي، وهسويها كده في كل الجوانب تبقى كلها قد بعضها. وبعد كده هنزل بالخلطه بتاعتي اللي هي اللهم صل على النبي، الفراخ. مش عارفه ليه الكلام تايه مني. المهم هنزل بقى بطبقه الفراخ، وهوزعها برضو كويس جدا. بصوا بقى البشاميل اللي بتعملوه زي ما انتوا حابين، في ناس بتعمله على بارد وفي ناس بتعمله زي ما انا عملته كده. انا حطيت بقى التوابل بتاعتي عليه فلفل اسود وحبه من البهارات البسيطه، وحطيت كمان مرقه دجاج. وظبطت الملح بتاعه. وبعد كده نزلت بيه حبه من الجبنه الرومي حلوه قوي، بتدي طعم حلو جدا. بس لو انت تحط جبنه رومي تخلي بالك من الملح بس. وبتسيبيه يستوي بصراحه بيبقى طعمه حلو جدا. دلوقتي خلاص نزلت بالنص الكميه الباقيه من المكرونه على الوش، وهنزل بقى بالبشاميل. هغطي بقى ايه الصينيه كلها بشاميل من فوق. انا لما بدخلها الفرن مش بحط خالص عليها اي حاجه من فوق. يعني مثلا مش بحط سمنه بقى و... وبيض. في ناس بتحط بيض، وفي ناس بتحط بيض في البشاميل. صراحه انا مش بحبه كده خالص. طعمه كان تحفه، البشاميل اللي كان طعمه جميل جدا جدا. من غير اي حاجه، ولا بيض بقى ولا بيض على الوش، ولا سمنه على الوش، ولا الكلام ده كله. هو بيتحمر مع نفسه. هتشوفوه دلوقتي في الاخر هيبقى طعمه عامل ازاي، هيبقى قصدي شكله عامل ازاي. شكله كان حلو جدا. انا بقى سويت كده الطروف بشاميل، وزعته كويس جدا على الطروف كلها، ما خليتش حته يعني اعلى من حته. وبعد كده بقى هدخلها الفرن بقى، وهنشوف في الاخر كانت عامله ازاي. صراحه كانت حلوه قوي قوي. جربوها بالطريقه دي وان شاء الله تعجبكم. كده خلاص خلصتها. وهروح كمان بقى احمر الفراخ، وهعمل لسان عصفور. انا صراحه ما عملتش لسان عصفور معاكم لان هو اصلا مش محتاج ان انا اعمله معاكم يعني. وحمرت الفراخ، وكان صراحه الاكل حلو قوي. بصوا بقى المكرونه بعد ما طلعت، السور اصلا الوش متحمر لوحده ازاي، مش محتاج بقى ان انا احط بقى سمنه على الوش واحط بيض عشان يتحمر والكلام ده كله خالص. كانت تحفه تحفه جدا. القشطه بتاعت اللبن طلعت على الوش واتحمرت، كان طعمها رهيب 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 بجد. جربوها بالطريقه دي ان شاء الله تعجبكم. بعد ما خلصت بقى قلت اعمل بقى حبه عصير عشان خاطر نهضم بقى.
كان عندي مانجا في الفريزر، فقلت بقى ان انا اعملها. انا بقشر المانجا كده او بطلع كل اللي فيها كده في طبق، وبعد كده بحطها في الخلاط وبنزل عليها بالسكر وخلاص. ده كان فيديو النهارده، يا رب ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنسوش بقى تحطوا لايك للفيديو بقى على كل التعب ده كله. النهارده كان فيديو طويل شويه، بس عشان انا كنت متاخره عليكم، فقلت بقى ايه اطول بقى عشان انتوا كنتوا وحشيني جدا. كده خلاص بقى صبيت بقى العصير بتاعنا وخلاص كده فيديو خلص، يا رب يكون عجبكم. متنسوش بقى تحطوا لايك للفيديو، وهستنى بقى تعليقاتكم وهشوف رأيكم في الفيديو ايه. متشكرة جدا ليكم، متشكرة جدا لطبيعتكم ليا. دمتم بألف خير ومع السلامة.